رجعت forme في بلاصتها. ايه الحمد لله. bon، حتى المدة اللي فاتت مش ما فماش forme، mais c'est normal كي ما عندكش temps de jeu كبير، c'est normal باش ما تشدش ال forme فيسع فيسع. الحمد لله، ال période الاخرى j'ai enchaîné deux matchs اللي هما CAB و l'Étoile، deux grands matchs. عملت هبطت في الماتش اللي بعده، اليوم نلقى روحي مرة اخرى titulaire، donc هكا ال forme تشد بالماتشات، قاعد نخدم comme il faut، وهذيك façon ال carrière ولا ال joueur في carrière بيتعدى des passages à vide. ماهوش ال cas نتاعي انا نتاع passage à vide، juste قلت لك ضيعت شوية forme من بعد ال blessure ومن بعد رجعت الحمد لله. خالد، قل لي، وبعيد على مازالوا 15 ماتش و14 ماتش وما نعرف شنو، اليوم Espérance بعد ما مشيت لسوسه عملت match nul نتاعها، ربحت الجمعة فاتت في جرومبيلي، عملت اليوم كيما un déplacement خاطر زويتن مش رادس ومش ستادات الاخرين، تربح اليوم. est-ce que l'Espérance اليوم خطات خطوة نحو البطوله؟ على خاطر الماتشات اللي مازالوا، bon c'est vrai برشا عباد مش تقول لك لا مازالوا 12 طرح وما نعرفش، mais est-ce que معناها تاخذ في الثقة ونشوفوا l'Espérance اليوم ما لعبتش وربحت الطرح، est-ce que équipe ماشية مش ال championnat؟ بالطبيعه، هو l'objectif نتاعنا في ال championnat، وتعرف انت championnat طويله، باش يجيوك برشا ماتشوات اللي باش تلعب فيهم بالكدا وتربح، ويجي ماتشوات اللي تلعب فيهم وما تربحش، ويجي ماتشوات اللي ال cas نتاع اليوم ما لعبتش وربحنا. هذا le plus important يعني. pour remporter ال championnat. صحيح، ال titre هو اهم حاجه، ويتعدى مش بسهوله، يتعدى ب des obstacles كيما ماتش اليوم. bon الحمد لله، عندنا برشا ثقة في رواحنا peut-être par rapport ال clubs اخرين، خاطر فما l'expérience peut-être اللي حاجة ما عندش الجمعيات الاخرين، اللي نعرفوا même ماناش في forme كبيرة نعرفوا نقلعوا الاطراح ونجيبوا 3 points، peut-être العكس تاع جمعيات اخرين. قل لي خالد، انت تعديت من Parc A، وقت تعرف اش فما ما فماش، est-ce que اليوم ال Club Africain حسب ما ريتها انت وتفرجت مازلت capable تقلق l'Espérance على ال championnat ولا قعد كان CSS؟ لا لا لا، ال Club Africain مادام ال classement نتاعها قريب. لا، ما نحكيش على ال classement خالد، خاطر ال classement توا قراب، حتى l'Étoile تنجم تقول تتقلق، اما نحكي انا على اللعب نتاعهم وانت كيفاش ترى في ال club. خاطر لا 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 لا، كي ترى volume de jeu ما فماش، mais ال résultat تنجم تكون موجوده. جمعية عندهم ثلاثة اطراح، ملي خرج فتحي العبيدي وكوستر بدات تنقص شويه. ديما يقعد النادي الافريقي فريق كبير ونجم يرجع، عنده des éléments، عنده des joueurs باهيين quand même. راهو فيه منافسه، احنا واحد من الناس راه فيه منافسه على titre puisque un grand club وعنده peut-être كيفاش يقولوا الخبره، عنده الخبرة باش يكمل للاخر. CSS كيف كيف، l'Étoile كيف كيف، donc كما قلت لك احنا اكثر حاجة نغزروا الواحد، نغزروا الماتشات نتاعنا، كل ماتش نلعبوه على اساس match de coupe باش نربحوه ناخذ ال trophée نتاعنا، ومتاكدين ان المنافسين نتاعنا باش يتعثروا، لكن مازال توا 12 journées ولا 13 journées، مازال بكري برشا باش نحدوا شكون البطل.